كاين موازين شنو كاين. والله مغاربة ديالنا والله كديروا الشوه دائما، والله no puede ser otra persona، دائما المغاربة ديالنا. المغاربة ديالنا ديما كيديروا الشوهه، راه مشكلة تما مشكله، وكطيحوا عيب راسكم وصافي. صاحبي تجي تكبر بواحد الشخص في الاخر ويقول لك هاد الهضره، عيب عيب وعار، والله الا ما plan ما توزع. داز عليا هادشي. سبب علاش؟ ولكن المراية هي اللي خرجت عليا، اقسم بايد الرحمن، كنت انا دخلت للطواليت. السبب ديالها هي المرايه. عرفتي انا شنو طرا ليا؟ انا صافي، ربي ربي يعاود وقفني مرة اخرى، ربي عاوتاني عاود عطاني خطوات. شفت راسي في المرايه، صافي تشوك ليا الحمي، ما كنتش. ايوا سمعوا اللي كتشوفوا في المراية بزاف. طفاو عليا الضوء وبقيت كنجري هكا حتى حليتو ومشيت كنجري، خارجه كنجري. وهادشي بالشهادة ديال العائلة ديالي، العائلة ديالي في تاهله، وكانوا عائلتي وكان كلشي حاضر، وكان شافني هربات. كانوا جالسين في الدروج هكا، وانا مع خرجت عندهم كلشي هرب، وعن تلاحيت عليها وعنقتها. كنت حافظه، صراحة كنت حافظه المعوذتين وقريت سورة الحمد، وكيقول لي عقلي طلعي فوق وهبطي. عينيا خرجوا، وصلوا لهنايا، عينيا خرجوا هبطوا لتحت. امي اللي لقيتها. ولكن بلاتي، واحد القضيه، ما قلتي لناش شنو شفتي في المراية ولا ال live طويل. المهم حنا وصلنا هادشي، والله يعافي ويعافي الجميع. وهي فعلا كيقول لك المراية ديما الانسان يبعد منها ويبعد منها ديال بصح، خصوصا مع الجن العاشق. اذا كنت جميلة غادي يعشقك الجن، واذا كنت خيبه غادي يعشقك الجن، حيتاش الجن ما كيميش. اجيو كون خاطركم، ديروا لي ستوريات، الريلات، العالم، وخدموا معايا. ما لا داعي. كتركب لهم ديال ميكا خانزين ومرتي منهم ها مي مركبة سنان خانزين. هيا ولاش كتعطي الريحه؟ انا وليت باغي نبوسها مرتي يا صاحبي، ولا كنشم في ريحه فمها. ها انا وليت دابا باغي نبوس مرتي، كنشم الريحة فمها. وطروني وسفيان، واش درتي يا صاحبي؟ اش درتي؟ السيد باغي يبوس عين مراتو تلقى الريحة خانزه. واش ركبتي لها سنان ولا ركبتي لها طارو ديال الزبل؟ والله الا بزاف ديال بزاف هاد الناس ما عندهم 10 ديال الوجوه. الله يكونوا كيشكروا الناس كيو فجاة كيوليو بزاف ديال بزاف. دابا قال لك ركب لها الفم، والفم خانز من طبيعة الحال، ولات كدير الريحة وكدير الريحة ديال بصح، ما بقاش قادر حتى يبوسها. ايوا انت تبوسها ولا تبوسك؟ اش جاي تقول لنا حنايا؟ جيت عند راس البطيخه. راس قاعدة البطيخة؟ وتملس في هذا الراس، رداتو بحال شي والله. بحال شي زاويه. شوفي. تبارك الله، بدا كيطلع على الشعر البنات، ما بين البارح ما بين اليوم بدا لا. كيطلع. غندير ليه ماكينه، يونس ديري ماكينة باش يطلع مزيان. البنات واش دير ليه ماكينه؟ نتسناكم تجاوبوني. قولي. البنات شنو قالوا غندير ليها الماكينة؟ واش تحسنوا تردوا zéro zéro zéro، قالها ديري الماكينه. ودابا حنا كنبغيو ندويو زعما نعلقوا عليكم، ولكن كتبقاو على البنات البنات البنات. واش زعما هاد السوشيال ميديا فيها البنات؟ واش على البنات اللي كيدخلوا هادشي؟ حنا ما نتفرجوش زعما؟ والحقره هادي. ولكن الانسان ملي صلع صلع، كيقول لك خاصك من الاحسن تكرط تكرط، يعني تكرط كلشي حتى البصيليه تكرطها باش كينوض لك شي حاجة جديده، والله اعلم. عاوتاني شنو غيوقع لهذا؟ هذا غيشفرها. سير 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 سير، اعتق السيدة، اعتق السيدة. ولا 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 ولا. وهذا اللي يقول لك ما دير الخير ما تراباس. يا السيد بغى يدير الخير طار ليه التليفون. تشوف ما تحيش هذا شحال فرحانه. بنادم حاسد حتى الدحش. زيو في اوروبا. سير هذيك الحشرة. يعني ما الله يكفيك. تابعاش الكروسه وما تابعاش الشواري والبردة. انت شوف عطاشك الايام هاكو كنتي هنا، شوف شي يديروا معاك. انت هذا فرحان، هذا الفرحة ديال ولد الشركة هذه. شوف كيف كينقز، شوف. بلاتي، واحد القضيه، حتى هنا كيكون كيشطح وكيزدح، خصوصا في ديك الوقت ديال الربيع وكتكون طايحة الشتا ديال بصح، كتلقى باقي كيفرح وكيشطح. انا الصراحة فايت شايفهم شي فايت شايف صغيور كيجري حدا مو وكينقص، يعني عادي يا صاحبي. انت مالكم كتحقروا في هاد البلاد اصاحبي؟ انت مالك حاسد الحمار اصاحبي؟ واو، صيد حوته، ما تزاكلش معاه ولا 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 ولا. واش هادو ما عندهمش اليدين ولا كيفاش؟ تخيل هادشي كامل وما يشدهاش. لا صافي شدوه. وحوته، واش من حوته؟ ولكن ما فهمتش انا القضيه، تخيل معايا يكون ما شدوهاش. فاكهة غريبه. او اش هذا؟ Dessert عند حقي غير. خويا راه بانت كتكذب علينا. ما يمكنش، كيفاش ما يمكنش وما يمكنش؟ قاوري مش بلاصه. باين عليك قاوري. هضر فرنساويه. Bonsoir. Bonsoir. انا ما كافياش ولا؟ اودي كافيه كافيه وفيت الهي. ما عجبتنيش الصراحه، لا نيشان المباشر. كسر الخواطر. ما عجبتينيش والله ما نتزوج بك واخا تعطيني الصداق. والله ما يتزوج بها واخا تعطيه الصداق. ايوا الله ما يرد عليها اش يدير. العجيب تما، العجيب هذيك الناس اللي كيطلعوا تما ترى الكرامة تاعهم فين كيديروها. والله انا ما نقدرش اصاحبي، طلع كيتفرج فيك 30,000 واحد وتجي واحد خيبوعه وكفس منك انت ودير فيك وما عجبتينيش. انا كيلو ديال البطاطا. بالنسنس اجي نقول لك. بالنسنس. رضعي اخي بغيت نعرف الزهرة وين. ولقاو كيفاش يطنزوا عليها. الله يشفيها، الله يشفيها يا ربي. صراحة انا كيطيح لي الشعر وكيطيح الشعر ديال بصح ما عرفتش اش ندير ليه صراحة. كيخدم عاد كيفكر اش بيدير، اش كدير مسخط ولا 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 ترى كان يتهرس فيها صاحبي. تا هذا مالو، هذا مالو، هذا مخرج عليه انسان بحال هكا. زهري كل واحد فينا عنده البركة ديالو. يقول لك زعما هو زهري من لسانو. اول مرة نسمع هاد القضية، واحد زهري من لسانو. والصح كاين شي الناس اللي كيكونوا زهري من لسانو، كنعرف الانسان كيكون زهري كيقولوا من عينو من يدو. انا كيقولوا لي زهري، واش انا زهري؟ وكيقولوا لي كيكون زهري من لهنا، هذه من النخلة زائد شنو صافي. هادشي اللي كنعرف. اللسان حتى هو كيكون زهري منه. الغريب العجيب. اخوان هنا وصلنا لنهاية الفيديو، تحياتي لكم. ما كرهتش اللي بقى معنا حتى لهنا، اكتب ديما هنايا، اكتب لينا ديما هنايا صاحبي باش نكون ديما هنايا.